قارب مهترئ، يعني بده يغرق، قارب مهترئ بده يغرق. شو تأكدت نظريتك بال2006 اللي هي انه في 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 ثورة بدها تيجي؟ بالضبط. هدول يعني طموحات هي الشباب اللي كانت عم تتشكل، اللي بلش يصير يشوف العالم وين مشي، العالم وين وصل. لا يعني ما عاد يمكن كبتها، ما عاد يمكن يعني انك، وهدول الهويتين صاروا يتصارعوا بالنهاية، واحدة مقموعة من الداخل والثانية عم تطلع في عندها تطلعات كتير بعيدة عن المستقبل كمان عم تنقمع. طيب خلينا نروح لجانب شوي بيشبهك هلا أكثر، اللي هو الجانب البحثي الاستقصائي، بيشبه أفلامك، بيشبه عملك الصحفي. اجت الثورة 2011، صارت الثورة، حكينا قبل وعرفت إنه أنت كنت متفائل، ما كنت خايف. لا. فليش ليش كنت متفائل؟ شو اللي كان بيخليك تشوف تفاؤل وانت من 2006 عم تقول انت واصدقائك كنتوا بحديث ما واكتشفت انه هاي البلد بدها ثورة؟ so شو اللي بيخلي الواحد يتفائل؟ هي روح التغيير. اجت اللحظة تبع التغيير، بس بكل بساطة يعني اجت اللحظة تبع التغيير.